عليكم، باسل الصلاح من البحرين. اهلا وسهلا في تجمع الخليج للدراجات النارية. طبعا احنا في المعرض في اليوم الثاني. هاي احد المشاركين، نادي اجتماعي اسمه تشارتر دبي. طبعا الشيء اللي احنا قاعدين نسويه، نحاول نسويه في هاي المعرض، مثل ما سمعتوا اليوم كان في اكبر مسيره، كان فيها 1170 دراجة نارية. طبعا كانت تهدف للتوعية عن مرض التوحد، والريع المسيرة كان متجه لمركز دبي للتوحد. طبعا معظم الموجودين هم اعضاء في النادي ومتبرعين في وقتهم، بعض منهم في اموالهم، وفي شركات راعيه غطت الحدث. و يعني النقطة الثانية ان احنا بنعرف عن الرياضة الجديدة، لأن في معظم الأحيان يكون الناس عندها فكرة أن سائقي الدراجات النارية من المشاكسين. اليوم احنا قاعدين نحاول ننشر وعي جديد ان صاحب الدراجة النارية انسان عنده عمل، من طبقة معينة من المجتمع، معظمهم من الإداريين أو أصحاب الشركات، ومو مجرد المشاكسين. ومعظم الأعمال هي الأعمال الخيرية، منها أن احنا نأدي الهواية اللي قريبة على قلبنا، وبنفس الوقت نعمل أعمال خيرية. فلهذه الأسباب تجد مجموعة كبيرة من النوادي ومنتشرة في كل المنطقة العربية، والظاهرة قاعدة تتزايد كل يوم. يعني في كل دولة صار عندك أكثر من 25 ل 30 نادي محلي غير النوادي العالمية. وهاي الأسباب النوادي هاي بدأت تشارك في المعارض على أساس أنها تنشر الوعي عن أهداف النوادي وعن الأعمال الخيرية اللي قاعد يسويها. في نفس الوقت هي وقت نستمتع فيه احنا، ووقت نقضيه في الهواية المحبة. إذا نمشي في الاتجاه الثاني بتشوف في مركز توحد موجود، لهم stand موجود في المعرض، زائد العارضين. طبعا كل الريع الحمد لله رايح لمركز دبي للتوحد، والإعداد والتفاعل الناس، والهدف الرئيسي إن احنا ننشر معلومة، لأن الناس إذا احنا حطينا إعلان في الشارع أو على لوحة، ما تخيل إنها بتعلق في ذهن الشخص اللي شافها، مثل ما إنه هو يشوف 1000 دراجة تمشي في نفس الوقت، لازم لهم هدف. طبعا لا يمكن انها يتم الا بالدعم اللي قاعدين نحصل عليه من الشرطة، الهيئات اللي ترتب وتساعد وتناظم وتدعم هاي الاعمال. السلام عليكم، معكم باسل فخر الدين، أنا مندوب عن شركة موتور Trading بدبي. نحن مختصين ببيع ال custom bike، American choppers بيكونوا عندنا هون ال Big Dog، هدول وحدة من أقوى الشركات الأمريكية بال choppers، مكاين 117 cubic inch، 1900 CC، كلها شغل كروم. This is one of the top selling، يعني هيدي أخذت جائزة بال 2008 كأحسن شكل بأمريكا. هون عندنا كمان Big Dog، Big Dog ثاني، هيدي ال K9، هيدي بيسموها number 1 selling بامريكا. This is the America's number 1 chopper. وبعد عنا ال Indian اللي هي من اقدم شركات ال bikes اللي بالعالم. هيدي الشركة فتحت قبل Harley. هيدي ال vintage اللي هي ال top of the range، بتجي مع ال saddle bags الجلد، شغل الكروم تبعها، 1800 CC ال engine تبعها، من كمان من يعني دراجات اللي ما بتتغير، الكلاسيك المعروفين يعني بالعالم. كمان في عنا ال Big Bear، هدول شركة custom معروفة كتير بأمريكا بكاليفورنيا، بيعملوا أشكال مختلفة ورائعة كتير. هيدي اللي قدامنا ال Athena. ال Athena معروفة بال rear fender، طريقة القطع تبعها، طريقة ال design تبعها المختلفة، التانكي كيف مقصوص، كأنه مقصوص على الأطراف بيجي. هيدي ال Athena chopper كمان معروفة بال springers اللي قدام وال long fork. طبعا كلهم بيجوا هدول ب 1600 CC engine و300 ملم ال tire. كمان بعد غيرها يعني ال Big Bear عندهم selection كبير كتير. فعندك ال Sled Pro Street، مالا chopper، بين ال chopper وال bike العادية، كتير واطية وطويلة بنفس الوقت، الشكل موجود، ال paint job رائع مثل العادة. يعني as bike show هي يعني you cannot choose another. مثل ال sled، بدك sled بس بدك اياها chopper، موجودة قدامك البيضة الفوق، نفس ال design، نفس ال tank، نفس ال fender، بس ال fork مرتفع اكثر. اثنيناتهم بيجوا 300 tires، نفس الماكينة 1600 CC. هدول حسيتهم كثير كبار عليك، بدك دراجة ململمه اكثر، عندك اخر وحده ال Misbehavin، ال tire تبعها 250، اخذه من ال sled الطول، اخذه شكل ال tank تبعها، ململمه اكثر، صغيرة، بس كمان it has a great paint job. السواقة تبع يعني it's a show bike number 1. بدك تدور على شيء يلفت لك النظر، يعني Big Bear موجودة دائما، شغل كروم كامل، يعني you'll love it. واخيرا عندنا ال Travertson. هيدي ال bike يعني unique، ما موجود منها غير حوالي 3 حبات، ما موجود منها كثير ابدا. هيدي ال bike عندها engine، ال engine تبعها V-Rod 1250 CC، ال horse power تبعها 120، بس كشكل يعني هي wow، this is a custom bike. بدك اللي عم يدور على custom bike ما يغير فيها اي شيء، ما يغير فيها برغي، this is the bike. السلام عليكم، معك هاني من شركة الياماها. احنا بنقدم كل protection الخاصة بال bikes، عندنا ال Nolan bikes وعندنا ال helmet، كل هدول protection لل helm لل bikes. عندنا also Clover full suit jackets، عندنا TCX shoes، عندنا gloves، عندنا full protection وعندنا performance، وعندنا full protection لل bikes كامل. عندنا كل شيء خاص بال protection بالنسبة للياماها والسوزوكي وجميع ال brands الموجودة لل bikes. بنبيع full helmet وبنبيع ال half helmet. عندنا توربو، عندنا modification لل Raptors، عندنا modification لل bikes، عندنا كل شيء خاصة بال protection بالنسبة للياماها وغير الياماها bikes. الرحيم. أقدم بنفسي طارق الورشو، متسابق إماراتي، أو أني أنا مساعد سائق، عندي خبرة 20 سنة في التنظيم وفي السباقات، وهذه الشركة اسمها خبراء تطوير السيارات، واخترت أنا في مجال خبرتي وحطيت كل قدراتي وخبراتي في المعاونات أو احنا نسميها ال suspension. فعندنا باع طويل من ال suspension أو ال damper عندنا للدراجات، هي هذا ال street bike تقريبا جميع الأنواع، وعندنا لل four wheel والنيسان بترول، المتسوبيشي للراليات، السوبارو، عندنا لل G 55، وعندنا هذا الشيء آخر ما تطور إليه علم ال suspension في عالم الدراجات والسيارات، وعندنا لل quad ال suspension هو للمرتفعات وللأراضي الصحراوية وللراليات كذلك، وعندنا لل racer.